الكف في نوعين اساسيات، اكيوت وكرونيك. في حاجه اسمها سب اكيوت مش مهم. الاكيوت اقل من اسبوعين، كرونيك اكثر من 8 اسابيع. ما بين 8 اسبوعين سب اكيوت. اكيوت كف قديش ليها الكحه؟ اقل من اسبوعين. في حراره ولا لا؟ في حراره. في 3 احتمالات: نيمونيا، فيرال برونكايتس، هايبر سنسيتيفيتي نيومونايتس. بقى كيف نفرق بيناتهم؟ بندير تشست اكس راي. معناها في حراره بندير تشست اكس راي، حتى لو ما فيش حراره بندير اكس راي في الحالتين. فالكف بدير له اكس راي لو بيشنت اكيوت كف، لازم ندير له اكس راي. لكن لو كان عنده حراره وانت تدير في الاكس راي، اصلا عندك احتمالات قبل ما تجيك الريزلت وقبل ما تجيك الصوره بتاع